السلام عليكم، معكم مقدم يوسف حارث، ممثل العمالات الجديدة جهة الدار البيضاء سطات. الحمد لله التتويج ما جاش عن صدفة، يعني كان عمل طويل بالاعضاء الصربه بالركابه ديالها، وفي المنافسة كانت منافسه قوية يوم السبت والاحد اليوم الاخير في الجائزه، والحمد لله ربي وفقنا وكنا عند حسن الظن الجمهور الكريم، وهذا التتويج حلم بالنسبة لنا احنا كاملين وتحقق. الميدالية الذهبية صربة حارث اليوسفي. متابعة صربة شاكير كولالي جهة الدار البيضاء. هناك ثلاث صربات موجودة واللي كانت كتتقدم في الترتيب العام. جهة الدار البيضاء سطات كاين أسامة العسري، كاين حارث اليوسفي الدار البيضاء سطات المدينة الجديدة، وكاين عبد الله حارث أيضا. والرباط حنا كنفتخروا بسي السكات وسي محمد الناجي اللي كيمثلوا عماله صغيرة تماره على جهة الرباط سلا قنيطره، وكنتمنوا لهم التوفيق. تقريبا كل جهة راه فيها جوج، جهة ديال مراكش اسفي تاينين. جوج، وبني ملال جوج. وبني ملال جوج، والدار البيضاء ثلاثة. الشرق اللي كاين فيه وحده، اللي بقات فيه وحده، جوج بني ملال وحده مراكش. إذا جهة الدار البيضاء سطات الجديدة حارث اليوسفي، جمعية الأصيل فنون التبريدة وتحسين نسل الخيل. أيضا هذا استطاع أنه يخلق واحد هزة على مستوى الترتيب جدا اللي حركات المشاعر ديال الجمهور. غادي نتابعوا الآن حارث اليوسفي. نعم، حارث اليوسفي أيضا هو الجهة الدار البيضاء سطات. ما شاء الله ما شاء الله. قرصة كتنسينا في قرصة اليوم في هذا المحرق. نعم، قرصة جميلة جدا اللي مقدم حارث اليوسفي. كانت البداية جميلة ولكن الآن أجمل ونهائي أجمل. جميل. نعم، أجمل الطلقات البارود اللي كنتابعوها الآن. لا عقلتي قبيلة اخت قائمة قلت لك انه واخا غياب المقدمين الكبار الاسماء الكبار راه البركة ما نقصوها حتى من شي واحد. نعم، قلتي حتى في التصريح. نعم، راه انا شاهدت وشدت وتبارك الله الناس ولاو حريفيه كيف كنقولوا، الناس ولا كيقلبوا على الفرجة ما يقدرش باش ما يخسرهمش. صحيح. تيقول الله ما شي نقطة ولا شي قرصة كاملة. شي قرصة كاملة. نعم، كاين بعض البرديه كاع ما كيضربوا. ماشي لا لا حريفيه اللي كيديروا هادو، ماشي عيب. نتابعوا الصربه ديال حارث اليوسفي. رائع رائع جدا حارث اليوسفي. لاحظنا كيفاش كانت القرصه ديالو في هذه المحاولة الثانية بالبارود، جميل جدا. وكان قال السي الجيلاني انه مفاجاة ساره، وكان لاحظوا القلة اللي كما كتكون قرصة مليحة كنشوفوا انه تفاعل الجمهور. بتامي. نعم، مشهور جدا عند اسره التبوريده. واخا بتامي راه عبدي من عندهم، ولكن القرصه والهوايش ما خلاهم اللي خلاهم ديال راس القلة. نعم، كانت جميلة جدا. محمد ناجي. كي قلت لك قبيلة حارث اليوسفي قلت لك تيقول لهم انا راني كاين وقا ندير نلعب المباراة وقدر راني نلعب. عجنا داك الشيء اللي كنديرو مع داك السي زبيري جناتي ديال تاونات، وهذاك الشيء اللي كنحطوه في التنقيط كنلقاو عند اللجنة. الجمهور اخر واحد كتسولو كتلقى نفس التنقيط، التنقيط ولا باين دابا ما بقاش حاجة الشفافية والنزاهة في التحكيم. نعم. هذا هذه قرصة حارث اليوسفي. قرصة حارث اليوسفي كتشبه القرصة ديال صربا. ولكن كتبقى دائما القرصة ديال القرصه اللي كاين، القرصات اللي مزيانين دابا هو ديال اسامة العسري. واليوسفي الحال القرصه. بقى عنده جوج، هادي عنده جوج. حرك الجمهور كامل. Oui. ومن صخيرة تمارة مع صربة عبد الفتاح الشراط، تلقية المقدم محمد الناجي. اذا صربة محمد الناجي.